ولا انا راضي عليك، لا الاسلام لا الاديان الباقيه، حتى الملحد ما راضي عليك. الهي اشوف بيك يوم، الهي اشوف بيك يوم لا يسر لا عدو ولا حبيب. دروح وشوف الله شلون يوفقك يا قذر. لك انجس لاعب بالكوكب، لك assist تسوي للخصم، لك انت الله والله انت جيت غلطه للدنيا. انا متاكد ما كانوا ناويين يجيبوك، هذا اللاعب اجى غلطه للدنيا، ومن اجوا قالوا لامه اجاج فاسكيز، هيك قالت ايع. انت لا لاعب لا كانسان، كشخص تنبلع. انت بيك انت حموضه، انت حموضه بكل شيء. حسبي الله ونعم الوكيل بيك. شوف الله شو راح يوفقك، بس هو موفقك تلعب بالريال. حسبي انك شو انت احساس ما عندك. هسه تقول لي مو مركزه، okay مو مركزه، مو مركزه، ليش تلعبه؟